سلام سلام، مرحبا بكم الزينات، وش راكم؟ اهلا وسهلا بكل وحده زارت قناتي في فيديو جديد. مرحبا بكم كامل. Alors اليوم ان شاء الله كيما راكم تشوفوا جبت لكم الفيديو شوية en retard. رانا قريب ندخل رمضان، يعني بقاو ايام معدودات، يا ربي يومين ولا 3 ايام. الله غالب كنت غايبة بسبب ظروف، يعني كانوا عندي les contrôles راكم تعرفوا. Donc حبيت نقول لكم رمضان كريم، ان شاء الله يدخل علينا وعليكم ونصوموا كامل بالصحة والهنا والعافية يا ربي. Alors حبوباتي، كيما راكم تشوفوا اليوم ان شاء الله راني جبت لكم مشترياتي لرمضان. برك حبيت نقول لكم باللي هاد المشتريات ما شريتهمش كامل نهار واحد، يعني كنت كل مرة هكا نخطف حاجه، نشري حاجه، يعني كل ما نخرج نروح نقرا ولا نروح ندير les TP ديالي نشري حاجه، 30,000، 50,000، 100,000، حتى وين شريت هاد المشتريات كامل. حبوباتي، قبل ما نبداو la vidéo تاعنا نقول لكم اي وحده زارت قناتي لاول مرة مرحبا بك حبيبتي، ديري لي abonner la chaîne وفعلي الجرس هكا باش يلحقوا كامل les vidéos تاعي، ونضمن لك باللي راح تولي من المعجبين تاعي ومن المتتبعين الاوفياء ديال قناتي. حبوباتي، وبلا ما ننساو المتتبعات تاعي، نقول لكم لا مازال ماكمش في الانستغرام راكم بزاف تراطيو، دوك نخليه لكم هنايا. الانستغرام تاعي سيساتيغي lifestyle 16، راني نشارك معكم ثم يومياتي وروتيناتي، خرجاتي، دخلاتي، كلشي كلشي. نبداو حبوباتي يعني بالامور السهلة البسيطه، يعني اللي اي وحده تقدر تشريهم. نبداو بهاد la spatule. كيما على بالكم حنايا دارنا جديدة يعني واغلب الحوايج ما عندناش، donc هذا وين رانا نشريو غير بالعقل. Donc شريت هاد la spatule وشريت هاد اليد هذه اللي نخرج بها les moules من ال four وكامل، هادوك في زوج شريتهم 30,000. اما هذا toile cirée حبوباتي شريته للطابله تاع الكوزينة بمناسبة الشهر الكريم، جاي double face. راني شافيه شريته من ساحة الشهداء، شريته 25,000 للمتر. Voilà، la face الاولى تاعو جاية في ال rose، اللون اللي نموت عليه انايا، و la face deuxième تاعو جاية شغل des fruits وكامل. Donc تحبي تفرشيه من هاد الجهة ولا من هاد الجهه، خير ما يكون face وحده ولا، donc حتبدلي chaque jour ديريه جهة ولا، ماشي خسارة فيه، والله ما خسارة فيه. و même tissu تاعو جاي خشين ومليح. Alors حبوباتي، كيما قلت لكم راح نشارك معكم كامل المشتريات مع الاسعار، يعني même الاسعار ومنين شريتهم حنشاركهم معاكم. بالنسبة لهذا الطراشن او هاد المناديل ولا même les serviettes، 6 ب20,000 وخشان وملاح. شريتهم من محلات فاضل الرحاية، جاي في الدخلة تاع مفتاح بالضبط في ولاد حناش. بزاف بزاف عنده حوايج بزاف top du top و même les prix بزاف raisonnables. دوكا حبوباتي، هاد الصناديق كيما راكم تشوفوا اللي راهم tendance في ال rose، شريتهم هكا في 3 ب20,000. هادوك الزوج صغار 10,000 وهذاك الكبير 10,000. Alors حنا هادوما نحطو فيهم الفاكهه، نحطو فيهم كيما هادوك الصغار التمر في رمضان، يسمى كل واحد الاستعمالات تاعو. كاين اللي يحطوا فيهم في الفريجيدار، يعني ينظموا فيهم فريجيدار تاعهم. دوكا حبوباتي نجوزو لحاجة واحدة اخرى اللي هما حوايج التحليات والسهرات و même يعني امور المشروبات وكامل. نبداو بهذا ال pack هذا تاع هاد les verrines، شريت هاد الستة les pièces ب20,000. كان عندي déjà ال carré والمستطيل عفوا، وكانوا خاصيني هادو المدورين، ايا زدت شريتهم. ثاني شريت هاد les verrines كشغل جايين كشغل غرفيات صغار هكا، هادو ما les salades fruits وكامل، هادو شريتهم 6 ب40,000. اني شافيه شريتهم هادوما من البليده، من هادوك حوانت جواجله في بليده. Donc هادوما 6 ب40,000. و même كنت شريت واحد les moules، دوك نوريه لكم. Les moules هادوما الواحد ب20,000، جايين هامليك، voilà، جايين صغيورين ماشي كبار بزاف، même ما يرفدوش بزاف. وحاجه مليحة c'est que ب les couleurs، يعني لحقت بالربعه الاخرين. تيماجينيوش شحال فرحت كي لحقت بهم. كانوا déjà حطوهم في الليل في la page تاعهم، شغل الحانوت كبير تاع كلشي ب10,000 في بليده، وكل خطره واش يجيب. هادو شريتهم 4 ب80,000، voilà. ودوكا شريت، نوريكم هاد القرع اللي شريتهم. هادو راهم بزاف بزاف tendance، يستعملوهم في الخطبات ولا في الحفلات، في العقيقة ثان، و même راهم يستعملوهم في رمضان. هادو هما القراعي، شريتهم من محلات ميسوني، من محل Un dîner plus que parfait، non، ماشي Un dîner plus que parfait، محل ميسوني اللي جاي في سيدي عبد الله. Voilà، الزجاج تاعهم بزاف هايل، يعني ال tissu تاعهم مليح. شريت 6 ب60,000، يعني الحبة ب 10,000، محلات ميسوني تاع سيدي عبد الله. وثان حبوباتي شريت هاد السليلة جاية في ال doré هكا للفاكهة ولا للسهرة، شريتها ب20,000 من محلات فاضل الرحاية، كما قلت لكم جاي في ولاد حناش في الدخلة تاع مفتاح. وثان شريت هاد la petite boîte هادي تاع البيض. كيما على بالكم، surtout الناس اللي عندهم فريجيدار صغير، البيض ما كاش وين يحطوه. Alors هذه ترفد 15 ب15,000، فيها 3 على 5، بزاف pratique وبزاف بزاف هايله. دوكا حبوباتي نجوزو لل service تاع الماكله، service à table تاعنا تاع هاد العام ان شاء الله. حنا العام اللي فات، اللي كانوا متبعيني في la chaîne القديمة تاعي DZ Family، كنا استعملنا service blanc. هاد العام خيرت باش نشري service كحل. هاد ال service فيه 30 بياسة، فيه 6 من هادو غرافي الشوربة، فيه 6 من هاد les assiettes ال plat، فيه 6 من هادو ما تاع الجواز جايين صغار، وفيه 6 من هادوك تاع الجواز جايين شوية يعني moyen، ماشي كبار بزاف وماشي صغار بزاف، وفيه 6 هادوما ال plat كامل تاع les desserts ولا تاع les salades ولا ça dépend. Alors هادوما كامل شريتهم في كرتون واحد. Donc في 6، عفوا، خمس انواع، من كل نوع كاين 6 بياسات. Le prix، والله ما نكذب عليكم، منين شريتهم؟ شريتهم من بجراح في العاصمة. ومن بعد صبت باللي خصيني les assiettes plat كامل تاع salade ولا عفسة، زدت لحقت له هاد الزوج، ما لقيتش في المدور، et ben لحقت له في ال carré. هادو ما شريتهم من محلات فاضل الرحايا في زوج، اني شافيه شريت الواحد 15,000، يسمى في زوج ب 30,000. وعندهم يعني عندهم كامل الانواع ما عدا الكبار المدورين ما كاش. Donc هذا هو le service à table تاعنا تاع هذا العام ان شاء الله، وان شاء الله نصوموا بالصحة والهنا. دوكا حبوباتي حبيت نوري لكم حوايج يعني اليومية تاع الكوزينة اللي نسحقهم في رمضان. Par exemple تبقى لك الماكلة ولا تسحقي هاد الكسارن الصغار هادوما. كاينه الاولى هادي شريتها 35,000، وكاين انواع واحدة اخرى دوك نوريهم لكم. نسبق لكم في هاد ال moule تاع الموسكوتشو ولا اللي راهم يديروا فيه ال flan ولا la crème في رمضان، كان خاصني ما كاش عندي، donc شريتو normalement 25,000 من بليده. هادو ثاني الكسارن هادو 50,000. Donc هادوما شراتهم ماما من محلات فاضل الرحاية. Donc هادو في زوج 50,000. تقدري même طيبي فيهم كي تكوني حطيبي غير شوية ماشي بزاف، تقدري même طيبي فيهم الجوازات. هادوك 50 50، هادي 35,000، وهداك le moule 25,000. Voilà، كيما راكم تشوفوا هادو حوايج تاع كل يوم. وهاد العام plutôt حبوباتي جاني لهبل على المقالي. عندنا مقلة واحدة في الدار وشغل ولات حاشاكم هكا تلصق شويه، ما ولاتش تعجبني بزاف. ايا ملي نخرج نجيب مقلة لماما، ملي نخرج نحوس على المقله. اول مقلة اللي هي هذه ال moyenne، ماشي صغيرة كاع وماشي كبيرة كاع، هذه ب50,000. و la deuxième شريت هذه la crêpière، هذه جربتها للبوراك للديول. واش نقول لكم، اذا راكم حابين الوصفة تاع الديول خليوا لي في la barre des commentaires، بزاف بزاف طلعتهم لي يهبلوا. وشريت هذه الكبيرة شريتها ب100,000 ثان في ال rose. Donc شريت ثلاثة مقالي، زوج normal وحده c'est une crêpière، في ربعه هكا، في ثلاثة plutôt سقامولي 200,000. بصح يعني والله ما خساره، نلقاوهم المقالي في رمضان نسحقوهم بالبزاف. والحاجة الهايلة من قاع المشتريات اللي هي هاد القديرة الله الله تاع الطين. يعني كما تعرفوا البنة في رمضان تكون من القدرة تاع الطين، surtout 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 الشوربة ولا الحريرة. شرينا هاد القدرة هاي ليك، شوفوا شحال شابة، la couleur تاعها بزاف تهبل، ماشي قاع خسارة. هاي ليك. Alors هادي شريناها 120,000 من محلات فاضل الرحايا toujours. اغلب المشتريات تاعنا كانوا من عنده. تاعنا كانت bon، كانت عندنا وحده mais كانت تكسرت، ايا كان لازم نشريو وحده واحدة اخرى. Alors حبوباتي، هادو هما المشتريات تاعي لنهار اليوم. ان شاء الله يعني نصوموا بالصحة والهنا، ان شاء الله يدخل علينا وعليكم وعلى امه محمد كامل بالصحة والهنا. رمضان كريم. ان شاء الله تعجبكم la vidéo. اذا عجبتكم ما تنساوش تخليوا لي في la barre des commentaires، دعموني في الانستغرام، يعني ديروا لي abonner ثما وتشاركوا معايا يومياتي وروتيناتي وكل شيء كل شيء. حبوبتي، ابقوا على خير، نتلاقاو في فيديو اخر قريبا ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. ولا كاش ما زعما حبيتو هكا نوع معين من les vidéos، خليوا لي تحت في les commentaires. سلام سلام.